يا معودين، فتح الباب. 300. ها خالو. يا شو السالفه؟ يلا يلا يلا. شوف بعد، بعد، لا، يلا يلا. يلا خالو. شنو الحكي هذا؟ يعني شنو؟ مش عارف. نحكي وياهم، ما يصير خالص، شنو؟ يلا يوم، ما يخالف ما يخالف ما يخالف. تطلعون لي توزيه، تطلعون لي شيء. ما لا، بس بس احكي وياهم، بس احكي. لا لا، يضربوني يضربوني يضربوني. لا، شنو مش شايفين؟ يعني مش شايفين مرة تركب بالشارع؟ شنو السالفة؟ يدرون بي انا فنلندي؟ اليوم اروح السفارة. خالو، بس قل لنا شنو اللي صار؟ ما صار شيء، كل ما انا يعني انا اول مرة بحياتي اشوف هيك مظاهرات. يا لحد يسمعك خويا، يستر علينا، مظاهرات شنو؟ مو مظاهرات سياسية، وين رحتي يابا؟ وين رحتي؟ ما تقول لي وين رحتي؟ حبي، انا كلش خفت. وانا تخربطت طبعا، شخرت شنو؟ انا يلا بس خلينا نرتاح. يلا يلا، ارتاح ارتاح ارتاح. ارتاح ارتاح. يلا امشي امشي. بس خاف النبت. لا تخافين يوم، لا تخافين يا خويا، قلت لك ارتاح، مو قلت لك تسد الدرج. اقعد اقعد، احكي لنا شنو السالفه. اقعد بس خلينا نرتاح. يابا يابا، شنو هاي بنتك سمري؟ يا بنته شنو؟ مرته مرته. اقول اكبر منه، شنو السالفه؟ مرته يمه. مرته؟ اي. خالو، احكي لنا شنو القضيه؟ شنو انا اقول لك، يعني انت بس تعطوني شوي مجال، شوي نرتاح. شوف وجهه صار اصفر، شوف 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 كلكم، شوف شوف، ما يخالف، شنو السالفه؟ انا بعد وصلنا بيتنا، بيت اختي. صوتك غير صوتك، قلت لك لا تطلع لا تطلع، ليش طلعت؟ طلعت، شنو السالفه؟ طلعت على باب الله نركض. خالو، شنو طالع عماله على باب الله؟ هسه تجيك السالفه، ما تقول لي ايش بيك؟ ايش بيكم؟ ايش بيكم؟ شوف شوف بلاعيمه طقت. هسه غير يحكي، احكي لنا شنو القضيه، احكي. مين راح تروح من ايدي على كيفك؟ مش انت، ما انا بهدى اسولف عليك. هسه وصلنا بيت اختي، بعد لا تخافين. قالت ليش قاعد شنو؟ غير رجال؟ هسه غير يحكي ويريح قلبي. ايش بيك؟ انت ما تقولي ايش بيك، تشديني معايا؟ يعني دائما تفشليني قدام اللي يسوى وما يسوى. يا شنو السالفه؟ ايش بيك تبكي؟ اما مو وصيتك بيا قبل لا اروح فنلندا، قالت لك ديري بالك علي، ديري بالك علي، هذا رسمي ترى ما عندي غيره، عندي انا وانت اثنين عندنا، شو اللي تقول امي ما عندي غيره؟ خالو، بس احكي لنا شنو الموضوع يا خالو؟ خالو، انا احكي لك، احنا شنو بدنا نركض من الصباحيات، طبعا الرياضه، شوف خليني احكي لك يعني نبذه مختصره عن الرياضه. الرياضه صح. إيه؟ في بعض الاحيان عافيه، وفي ما شابه ذلك طبعا حاله نفسيه، هاي الرياضه. نركض انا ومينا وين؟ طبعا الشمس موجوده، الدنيا حاره، الصبح صادفت، مو؟ ما دام الانسان يركض الصبح، يعني ليش يسمونه؟ ليش يسمونه يعني رياضي؟ انا مو رياضي بس متمتع بالرياضه، لان شنو؟ هناك فنلندا قدامنا ثيل ومساحه كلش كبيره، اروح واجي اروح واجي اروح واجي وحدنا، طبعا الغربه كلها ثلج، ما حد يشوفنا، لان كلنا داخل بالشقه مالته بس ثلوج، وانا طبعا افرق الثلج، افرق الثلج ونركض انا ومين، نركض انا ومين، يعني شلون انا خسيت. هاي فنلندا، حكينا على سالفة اليوم، سالفة اليوم، شنو القضية؟ طبعا من الرياضة انا خسيت نتيجة كثير، الحمد لله. شوف شلون جسم، شلون جسم، جسم الحمد لله، جسمي كله زين، مو؟ حتى صور ما اخذ به على جسمي. اليوم صار اليوم، احكي. اليوم طلعنا انا ومينا بدنا نركض؟ اي. عيني بدنا نركض نركض، هي تركض وانا اركض، هي تركض، مرات سوينا نركض، ومرات هي وراي تركض، مرات انا قبل اركض، مرات احنا سوينا نركض، كان هي قال لك اوقف، قلت لها ليش؟ قالت خلينا نركض. شوف هي وقفت من قالت خلينا نركض، هم ركضت وركضت وركضت، قالت لي اوقف هذا كشك. كشك؟ خفت، قلت شنو كشك؟ انا ترى اول مره ما عرفت الكشك، بس ما رتبت لك من وقفنا. طلع محل صغيرون يسمونه كشك. كشك ماليش؟ ما شو اسمه يبيع شو اسمه جقاير. يشربون جقاير؟ لا عصاير. لا دكتور شو الحكي هذا؟ قولي وقفتوا. قولي وقفت، ما هي وقفت. اي وقفت وقفت. انا شنو؟ هي طبعا رادت فيتبول. فيتبول هذا المقوي من الشرط، على بعد نشد حتى نركض نركض نركض. قول جبنا اثنين. يا جوانح. جوانح منو؟ جوانح. جوانح مال دجاج، شنو؟ ايش بيك ايش بيك؟ بس ايش السالفه ايش بيك؟ شوف بكاها بكى البنيه. لا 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 مو بكيت، لا خلاص الشحن مالها. ايش بيك؟ ما ادري ايش بيك؟ وقفي لا تسولف. طار لك قطيتين. اي. مال عصاير. شربتوا. انا خليت القصبه. اي. طبعا هنا يسموها قصبه، بسوريا يسموها شلمونه. فوق غصنيك يا ليمونه، مال شلمونه ليمونه. خوش. صدق لا امد ايدي بالبسمه بالقطيه مسدود المجاري؟ يا ليش؟ لان ما فتح المويه، شنو فيها بالنهايه؟ طج طج، مو صحيح؟ شوف خالو ملح ملح. خلينا بموضوعنا. قوم قوم قوم. احكي لنا اللي صار شنو؟ انا شربت شوي، خليت كمع. مو انت كم عين خليتي؟ مو انا كم شوي شرب دادير وجهي هيك وبال 300 واحد ورانا، بال 300 واحد ورانا. شنو؟ بال جهال واقفين ورانا. يما قلت شو اسوي؟ ركضوا وراكم يعني؟ لا ورانا، واحنا نسوي اركض هم يركضون، اركض وهي تركض، اركض هم يركضون، اركض هم. شنو السالفة؟ ايش بيكم؟ شنو ما شايفين مرة؟ والصار؟ احنا نركض هم يركضون، هم يركضون. صار قولي لهم صار، قولي اخو ما اريد احكي. صارت ضجة. ايه ضجه منو؟ يعني عالم ركضوا ورانا. انا قاعد احكي. اي يعني بدي افهمها اكثر ريرية. ريريه؟ ده تفهمش اكثر ريريه، شلون انا ريري انت ريريه؟ طبعا الصار تالي عمري بعد مرتك قامت تسميني ريري، شنو انا جبل ريري؟ جبل ريري ذاكير يابا. شوف يلا هسه احنا راح ننام وتعبانين كلش، بس ناخذ لنا دوش عيني وراح ننام. شرب من عندك اذا تبدي اليوم اللعبة مال برشا اياك واياك يا رسمية ما تقعديني. خوش؟ ما اقعدك. هي ايش وقت تشتغل هاي اللعبة؟ اليوم عود ان شاء الله من تشتغل اقعدك. اليوم فوت علي الرياض. برشا برشا برشا. ويدقى بالممشى، يدقى بالممشى. الباب شويك. يوم ترى تصرف خالو ابدا ما مقبول، لا يتلائم لا ويا عاداتنا ولا ويا تقاليدنا، مال ماخذ زوجته ولابسين تراكسودات ويركضون بالشارع، هاي هناك فنلندا مو يمنا، يعني الصدق فشل. عيب يمه، لا تحكي على خالك هالشكل. خاله غير يخاف على سمعة خاله. يمه هو 15 سنة هناك فنلندا تعود هيك، يطلع يوميا يركض الصبح هو ومرته، نجي هسه احنا نغير من طبعه. صارت بعد خلى روحه قاعد عمك، قضاها العطلة الصيفية علي بس نايم. البيت مقلوب قلب، ما ادري شلون جده قابل. اكيد جدي ما يقبل. اكيد. سموري شو وقت جيتوا؟ شو بيكم؟ خير. ها جدو شلونك؟ زين. هلا وشهولة، شلونك؟ زينة جدو. جدو هاي ايش لابس؟ مدريدي. مدريدي؟ سالم المدريدي. واليوم برشلونة يشيلون 3، لا يفيتهم لا اوزبيو ولا بيليه. جدو انت تحكي صدق؟ لا عاد اكذب عليك، ما طول هذا الكتالوني نايم بغرفتي لازم اصير مدريدي. بس جدو هذا مو حل. لا لازم ادقه. يابا مستعدة راتب التقاعد كله، الفالديز الجول مال برشلونة حتى يفلت له جول. عجيب، هاي ابويا هم مدريدي؟ وانا اقدر احكي؟ ان شاء الله تريد تحكي. بابا ما طول ابوك مدريدي انت لازم تصير مدريدي، بس مع الاسف مع الاسف ما عندك حكم على مرتك، برشلونيه على اخوها. يا بس هاي شو لها علاقة؟ مرة يعجبها تشجع البرشا. اياك شاكر، اياك وتقول برشا، هاي لبوقتهم. احنا المدريديين نسميهم البرشلونيين، أم يسمونا الملكي ذاك الوقت عود نسميهم البرشا. خلي ايدك بايدي، خلي ايدك بايدي ونشجع المدري، خلي ايدك بايدي ونشجع المدريدي، خلي ايدك بايدي ونشجع المدريدي، خلي ايدك بايدي ونشجع البرشيدي. شنو؟ نشجع التشريبي. شنو؟ لا يا المدريدي، المدريدي مدريدي. ايه شجع المدريدي عود يصير خير. شنو قصدك؟ نلعب والله كريم. برشلونية ما تصير للشارع. شهودة امشي نروح نحضر الغدا، وبرشا برشا برشا يتغاوى بالممشى، وبرشا برشا برشا يتغاوى بالممشى، وبرشا برشا برشا يتغاوى بالممشى. سموري انت المن تشجع؟ جدو انا اشجع العراق. شنو؟ اشتغلت الوطنيات يا ابا العراق بدمنا، بدنا نحكي على الطوبه. هو انا هم جاي احكي على الطوبه، انا اشجع منتخب العراق. واني هم. شنو؟ انت لا، انت تشجع ريال مدريد، لا انتقم منك. شنو منو يا